Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire une nouvelle leçon pour les classes de première année du collège. La leçon de l'alimentation chez l'homme. L'alimentation chez les êtres vivants. Pour vivre et se développer, un être vivant doit s'alimenter. Le régime alimentaire d'un être vivant correspond à l'ensemble des aliments qu'il prélève dans son milieu. بمعنى عندنا التغذية عند الكائنات الحية pour vivre et se développer يعني من أجل أننا نحيا وكذلك نزيد النمو ديالنا يزيد النمو ديالنا ان être vivant واحد الكائن حي doit s'alimenter يعني كل كائن حي وجب عليه أن يتغذى لو ريجيم alimentaire يعني هذاك النظام الغذائي d'un être vivant ديال واحد الكائن حي correspond à l'ensemble des aliments qu'il prélève dans son milieu تيكون على حسب هذاك لو ميليو دو في اللي تيكون عايش فيه هذاك الانسان. اذا عندنا انواع ديال لي ريجيم اليمونتير، عندنا ريجيم اليمونتير هيربيفور، ريجيم اليمونتير كارنيفور وريجيم اليمونتير اومنيفور. غادي نحاولوا اننا نتعرفوا على هاد النظامات بثلاثه. ريجيم اليمونتير هيربيفور شنو هو ان انيمال هيربيفور، سي ان انيمال كي مونج دو ليرب، واحد الكائن اللي هو حيوان تي هيربيفور يعني واحد الكائن حيواني اللي تيتغذى على ياش الاعشاب، على لي زيرب. بالنسبه لي ريجيم اليمونتير كارنيفور، ان انيمال كارنيفور سي ان انيمال كي مونج لا فيوند، واحد الحيوان كارنيفور تنقولوا هو حيوان اللي تيتغذى على اللحوم. Régime alimentaire omnivore. L'homme mange les animaux. L'homme mange des animaux d'origine animale et des origines végétales. C'est un omnivore. بمعنى هنا هذا الريجيم اليمونتير اومنيفور هو النظام الغذائي ديال الانسان، تيتغذى على الكائنات يعني على اللحوم وتيتغذى كذلك على الخضر، فهذا عنده نظام غذائي omnivore يعني ريجيم اليمونتير اومنيفور، هذا نشخصه الانسان. اذا تعرفتوا على النظام الغذائي هيربيفور ديال واحد الحيوان اللي تيتغذى على الاعشاب. نظام غذائي كارنيفور هو على حساب واحد الحيوان اللي تيتغذى على اللحوم، اما على الانسان فهو عنده نظام غذائي اومنيفور. إذا في هذا المحور الأول غادي نتكلموا على النظام الغذائي عند الإنسان، نظام غذائي أومنيفور، وغادي نتعرفوا كذلك على لا دونتور دو لوم، يعني غادي نشوفوا كذلك النظام ديال الأسنان عند الإنسان مما تتكون. غادي ترجعوا باش نشوفوا فوا كاي دو دوكيمون باج 32. باج 32 عندنا لاليمونطاسيون شي لوم يعني التغذية عند الإنسان. دوكيمون نيميرو 1 لا ماشوار انفيريور، يعني لا ماشوار هو هذاك الفك السفلي. لا ماشوار انفيريور شنو عندنا واحد الصوره اللي هي تتبين لنا لا ماشوار انفيريور شنو فيه. عندنا هنايا القواطع اللي هما لي زانسيسيف، عندنا كذلك هذا اللي تنسميوه الناب كانين، عندنا كذلك دو ديال لي بريمولير يعني هما الاضراس الاماميه، وعندنا 3 ديال الأضراس اللي تنسميهم مولير، وعندنا كذلك هذه اللي تتكون قريبة للأذن ديالنا تنسميها كونديل. إذا المكونات ديال الفك السفلي، الفك السفلي عند الإنسان يتكون مناش من لي زانسيسيف القواطع، لي كانين الناب بريمولير الأضراس الأمامية، لي مولير الأضراس الخلفية، وكونديل. إذا كان هذا هو الشرح ديال الدوكيمون نيميرو 1. غادي نشوفوا دوكيمون نيميرو 2 لي ميسكل ماستيكاتور. لي ميسكل ماستيكاتور هما هذوك لي ميسكل عضلات اللي ديال المضغ، عضلات المضغ. اذا نشوفوا فين تيتواجدوا هاد العضلات ديال المضغ. اذا عندنا 5 هي البلاصه ديال حركه العضلات ديال المضغ ميسكل ماستيكاتور. اذا هاد العضله هذه اللي تتجمع ما بين لا موشوار السفلي وهنايا اخر الرقبه. اذا اولا عندنا موسكل طومبوريل، موسكل طومبوريل. ثانيا عندنا كونديل، كونديل اللي هي هذه وهنايا فين نوروها لنا باللون الازرق كونديل. ثالثا عندنا ماشوار
سوبيريور. مشوار سوبيريور وهو الفك العلوي. الفك العلوي عند الإنسان. عندنا كذلك رابعا مشوار انفيريور. الفك السفلي عند الإنسان. الفك السفلي مشوار انفيريور. إذا كان هذا هو الشرح ديال الدوكيمون نيميرو 2. نحاولوا أننا نشوفوا الدوكيمون نيميرو 3. دوكيمون نيميرو 3 عندنا لي ديفيرونس دون شي لوم، يعني النوع ديال الأسنان عند الإنسان. فهادو كلهم تنسميهم أسنان، وكل وحدة فيهم تنسميوها بسمية. فهذا قاطع، هذا ناب، وهذا ضرس أمامي، وهذا ضرس خلفي. إذا بالنسبة للنون ديال هاد لي دون هادو، عندنا النون هذا تنسميه انسيسيف. أما بالنسبة لهذا فهو كانين اللي هو ناب. هذا عندنا هو الضرس الأمامي بريمولير، وهذا الضرس الخلفي هو مولير. إذا بالنسبة للفورم غادي نتعرفوا عليهم فيما بعد. بالنسبة للغول ديال القواطع وهو كوبي. كوبي يعني هذيك التغذية. أما بالنسبة للناب فهو ديشيغي. كذلك عندنا هنا الضرس الأمامي إكرازي. أما بالنسبة للضرس الخلفي فهو برويي. إذا كانت عندنا هذه هي الدوكيمون نيميرو 3، فتعرفنا فيها على لي ديفيرون دون شي لوم. Exercice. Les schémas A et B, les deux schémas A et B présentent deux modèles de la mâchoire supérieure. تتقدم لنا واحد جوج صور ديال الفك العلوي ديال واحد الشخصين اللي هما مختلفين في السن. de l'homme à deux âges différents، عندهم السن ديالهم مختلف. السؤال الأول، comptez le nombre de dents dans les deux modèles. مطلوب منا أننا نحسبوا عدد الأسنان في هاد الزوج ديال الموديلات اللي عندنا. ثانيا، quels sont les dents non représentés dans le modèle A. فعندنا الموديل A ناقص منه شي أسنان، فمطلوب منا أننا نحدوا الأسنان اللي هي غير ظاهرة في هذا الموديل هذا. نمر إلى ثالثا. 3. complétez les titres des modèles A et B. يعني نعطيو عناوين الموديل A وكذلك الموديل B. 4. Trouvez la formule dentaire du modèle B. مطلوب منا أننا نعطيو الصيغة ديال صيغة الأسنان بالنسبة للموديل B. Puis déduire le régime alimentaire de l'homme. كذلك مطلوب منا أننا نحدو النظام الغذائي ديال هذا الشخص هذا. إذا غادي نمروا للأجوبة. فبالنسبة للموديل A راه ديال enfant، وبالنسبة للB ديال adulte. علاش؟ هنا مازال ما كملش الدروس. الأضراس الخلفية هنا عندنا الأضراس الخلفية ظاهرة. إذا بالنسبة للسؤال الرابع غادي نجاوب عليه باش نمشيو نشوفوا الأجوبة ديال هاد ليكزارسيس في هاد لاباج اللي هي 33. بالنسبة للسؤال الرابع، دوم حنا كاينين فاتحين هاد لاباج هادي، غادي نجاوب هنايا. لو ريجيم اللي عندنا وهو ريجيم أليمونتير أومنيفور ديال الإنسان. ريجيم أليمونتير أومنيفور. إذا غادي نشوفوا لا فورمول دونتير دو موديل بي. إذا هذا هو العنوان اللي غنعطيو للموديل بي. بالنسبة للماشوار سوبيريور، بالنسبة للفك العلوي شنو عندنا فيه؟ عندنا دو انسيسيف بلوس ان كانين بلوس دو بريمولير بلوس 3 مولير. إذا شنو عندنا؟ عندنا جوج في الفك العلوي، عندنا جوج ديال الأسنان زائد واحد الناب زائد جوج ديال الأضراس أمامية زائد 3 ديال الأضراس اللي هي خلفية. كذلك نفس الشيء عندنا بالنسبة للفك السفلي ماشوار انفيريور. الفك السفلي شنو عندنا فيه؟ كذلك عندنا فيه جوج ديال الأسنان، جوج القواطع زائد واحد ديال الكانين اللي هو واحد ديال الناب زائد جوج ديال البريمولير، جوج ديال الأضراس الأمامية زائد 3 ديال لي مولير، 3 ديال الأضراس اللي هما خلفيين. إذا هذه تنسميوها الصيغة فورميل دونتير دو موديل بي ديال بي. وقلنا حنا الموديل بي هو ديال واحد الشخص اللي هو ادولت، ديال واحد الشخص اللي هو ادولت مراهق. إذا شنو الاستنتاج اللي عندنا؟ لون بريزون تو سورت دي دون، يعني عنده جميع الأنواع ديال الأسنان، يعني من أسنان الأنياب الأضراس الأمامية إلى الأضراس الخلفية. لون بريزون تو سورت دي دون on dit qu'elle a une denture complète. إذا من تيكون توفر عنده لي انسيسيف لي كانين لي بريمولير ولي مولير تنقولوا ان عنده لي دونتور اون دونتير كومبليت، يعني عنده هذوك الاسنان ديالو متكاملين كاملين، يعني كملوا في النمو نتاعهم.
إذا غادي نمرو باش نشوفو الفورمول دونتير دو موديل A. إذا فورمول دونتير دو موديل A. عندنا الموديل A تكلمنا أن وضحت لكم أنها ديال واحد لونفون، ديال واحد الطفل اللي غير مكتمل في الأسنان ديالو. المشوار سوبيريور بالنسبة للفك العلوي شنو عنده فيه؟ عنده جوج ديال لي زانسيسيف، جوج ديال القواطع زائد واحد لي كانين وواحد الناب زائد دو بريمولار وجوج ديال الأضراس اللي هما أماميين. بالنسبة للمشوار انفيريور عندنا كذلك دو ديال لي زانسيسيف، جوج ديال القواطع زائد واحد ديال الكانين واحد ديال الناب زائد جوج ديال لي بريمولار، جوج ديال الأضراس اللي هما أماميين. بالنسبة لي muscles masticateurs, les muscles masticateurs et la forme du condyle mettent la mâchoire inférieure en mouvement vers toutes les directions. يعني هذاك الميسكل ماستيكاتور، هذيك العضلات ديال المضغ شنو تتمكننا من وهي وهذاك الكونديل اللي عندنا بالقرب ديال الاذن ديالنا، فتتمكننا يعني من لا ماشوار انفيريور، تتمكن من هذاك الفك السفلي من الحركات انهم تيتموا في جميع الاتجاهات vers toutes les directions، يعني تتمكن ديك الحركه انها تكون في جميع الاتجاهات، يعني تسهل لنا حركيه الاسنان. لو ريجيم اليمونتير اومنيفور، النظام الغذائي المتنوع اللي هو تيخص بالاحرى الانسان. اكزرسيس. La photo se centre, elle, celle de la mâchoire inférieure d'un adolescent. يعني هاد الصورة اللي عندنا وهي صورة ديال الفك السفلي لواحد المراهق un adolescent. السؤال الأول première question donnez la formule dentaire de l'adolescent. مطلوب منا أننا نعطيو الصيغة، يعني صيغة الأسنان ديال هاد المراهق هذا. إذا فتنجيو لهنايا نحاول أني نوضح لكم الصورة أكثر. إذا لاحظوا جيدا، فإلا لاحظتوا هنا يعني سناخذوا بحال هذا الفك هذا كاملا تنجيو النصف ديالو. هنا نبداو القراءة. إذا عندنا هذا وهذا جوج ديال القواطع، يعني دو ديال لي زانسيسيف، عندنا جوج ديال لي زانسيسيف. إلا مرينا هنا غادي نلقاو واحد الناب، إذا عندنا واحد الكانين مرقمينهم لينا. إذا عندنا واحد الكانين، جوج ديال لي زانسيسيف، وعندنا جوج ديال لي بريمولار، وعندنا كذلك جوج ديال لي مولار. اذا هاد الصيغه ديال الاسنان اللي عند هاد الشخص هذا غيكون فيها جوج ديال لي زانسيسيف، واحد ديال كانين، دو بريمولار بليس واحد دو ديال لي مولار. لي مولار هما الاضراس. اذا غادي نرجع باش نوريكم الكتابه، الصيغه ديال الكتابه ديال هاد الفورميل دونتير. إذا الصيغة يعني لا فورمول دونتير دو لادوليسون هي على هذا الشكل هذا: دو انسيسيف بلس ان كانين بلو دو بريمولار بلس دو مولار، على يعني هذا الفك العلوي وهذا الفك السفلي. يعني اللي تنكتبوه في الفك العلوي تنكتبوه نفسه، فقط تنعاودوه وتنكرروه في الفك السفلي. إذا كذلك عندنا دو انسيسيف بلس ان كانين بلس دو بريمولار plus de molaires. غادي نشوفوا الدوكيمون نيميرو 1 اللي عندنا في لاباج 34 l'appareil digestif de l'homme. يعني في هاد لاباغاي ديجيستيف دو لوم عندنا 1 غلوند ساليفير، بالنسبه ل 1 عندنا 2 استوماك، 3 عندنا بونكرياس، 4 عندنا غرو انتستان، يعني عندنا غرو انتستان. بالنسبه ل 5 عندنا كافيتي بوكال. سادسا اوسوفاج. بالنسبه ل 7 عندنا الفوا. ثامنا تاسعا انتستان غريل. وبالنسبه ل 10 انيوس المخرج. اذا غادي نشوفوا نعاود معكم هاد لاباغاي ديجيستيف دو لوم. عندنا 1 غلوند ساليفير، 2 استوماك، 3 بونكرياس، 4 عندنا غرو انتستان، خامسا كافيتي بوكال، سادسا اوسوفاج، سابعا عندنا فوا، ثامنا عندنا المراره، غادي نحاول اني ننزل لكم الاسم تاعها، تاسعا انتستان غريل، 10 النيوس اللي هو المخرج. اذا غادي نمر باش نشوف معكم دوكيمون نيميرو 2.
عندنا document numéro 2 coupe longitudinale de la dent. فعندنا كذلك هاد الارقام غادي نذكر لكم الاسماء نتاعو. فبالنسبه لواحد عندنا ايمايل، عندنا ثانيا عندنا ايفوار، ثالثا عندنا بولب، رابعا عندنا نيرف، خامسا عندنا فيرسو سونغان، وكذلك عندنا سادسا سيمون، سابعا عندنا كورون، وبالنسبه للثامنا عندنا غاسين. اذا غادي نحاول انني نوضح لكم هاد الاسماء مكتوبه. اولا عندنا ايمايل، ثانيا عندنا ايفوار، ثالثا بولب، رابعا نيرف، خامسا فيسو سونغان، سادسا عندنا سيمون، سابعا كورون، وثامنا عندنا غاسين. إذا غادي نشوفوا باج 35. فبالنسبة لوم بوسيد اون دونتور كومبليت، بالنسبة للإنسان عنده واحد الجهاز ديال الأسنان اللي هو كامل. أما بالنسبة لو تيوب ديجيستيف دو لوم، بالنسبة للجهاز الهضمي ديال الإنسان إلون، فهو طويل افيك ان ليستوماك دون سول كافيتي. بالنسبة للمعدة عنده فيها جيب واحد.